كده يا جماعه؟ بين الشوطين قال هو طبعا ما فيش اي سبب ان يحصل الكلام ده، يعني ما فيش اي سبب ان يحصل الكلام ده. واعتقد ان انا مش عاوز اقول بقى الشرطه مسؤوله، لان هو الشرطه دي لو جريت بس على الناس دي من غير ما يقعد يحجز كده، اعتقد ان هيرجعوا ده على الهوا من الاستاد طبعا كده بالظبط. بس لو حد متخيل دي لقطه قديمه ليه؟ ده ما يحدث الان في استاد بورسعيد. يعني ايه؟ انا مفيش مشكله، انا مش قادر انا يعني حتى انا مش شايف مشكله تحكيميه، مش شايف كوره فيها شك يعني. مش شايف خناقه بين اتنين لعيبه مثلا، مش شايف حاجه يعني. هي الاهلي جاب جول من ضربه ثابته وعادي جدا يعني. انا مش شايف بالعكس النهارده لما تشوف النهارده حتى الجهاز المصري هادي، مفيش مشكله خالص. فالسلوك بتاع اللعيبه في الملعب وسلوك الجهاز الفني بتاع الفرقتين وسلوك الجماهير اثناء المباراه مفيش اي مشكله. طب ايه اللي بيحصل ده بيحصل ليه؟ لا واللي واقع هناك ده واقع يعني. وبعدين يعني ليهم حريه كده، بينزلوا ويطلعوا يعني. هو نزل وخلص خلاص اللي هو عايزه، فطلع تاني دلوقتي. وللاسف يعني بعض يعني مش عاوزين برضه نحمل الناس، لكن هنفضل ما نحملش الشرطه. كل واحد لازم يقوم بواجبه في الحدود اللي مسموح له بيها، واعتقد ان ده كلام يعني ان شاء الله ربنا يستر طبعا. مش عاوز باذن الله. انا قلت لك قبل كده مش عاوز استرسل في الكلام ده، لان طبعا لو الواحد يتكلم على الحل كله هيبقى يعني حاجه كلها سيئه. ويعني الواحد مش عارف يتكلم يعني على الوضع في اللي احنا شايفينه، غير ان ما فيش سبب زي ما الكابتن سامي قال لكل الكلام ده. المشاهد دي الصراحه انا ما بتحسسنيش يعني. ان شاء الله تبقى سليمه يعني باذن الله يعني. انا لمحت بيحرك ايده عامه من شويه في كل الاحوال، فهي تبقى حاجه. بس طبعا هي دي مش اجواء كره قدم خالص يعني هو طبعا ده لا هي اجواء كره قدم ولا هي اخلاق كره قدم ولا هي سلوك ولا ده يعني مشهد المفروض نشوفه في ملعب كره قدم على الاطلاق يعني. ما اعرفش، مش قادر الاقي التعليق. احنا داخلين نتكلم في كوره وكلنا حماس وكلنا عندنا يعني مبسوطين ان احنا في اداء مميز من الفرقتين النهارده، وكل فرقه عايزه تكسب واداء رائع للشريف اكرامي، وعايزين نتكلم في الكوره، لكن خرجنا بره اللي احنا كنا داخلين عشانه. طب يعني انا عايز اعرف يعني مش قادر الاقي حل برضو الجذري، لكن كابتن سامي برضو المفروض مفترض يعني ايه اللي بيثير الجماهير طيب؟ يعني النهارده اداء المصري خلينا نقول وصل لمرمى النادي الاهلي. خلينا نروح طب لما نلعب مباراه مع زميلنا محمد مظهر. اتفضل يا محمد.